بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي مجددا مع حكم ابن عطاء الله السكندري رحمه الله، مع الحكمة 19، والتي يقول فيها: لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، فلو أرادك لاستعملك من دون إخراج. نعيد الحكمة: لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، فلو أرادك لاستعملك من دون إخراج. إذن الحالة الوحيدة التي ينبغي للمسلم أن لا يتردد في أن يبتعد عنها ويتغير فيها ويسرع في ذلك، هي الحالة التي يكون فيها في حالة غير مرضية مع الله سبحانه وتعالى، في حالة غير شرعية مع الله سبحانه وتعالى. إن كان في معصية، إن كان في مخالفة مع الله، ينبغي بسرعة أن ينتقل عنها ولا يتردد ولا يسأل أحدا، لا يسأل لا نفسه ولا أي شيء. فما دام الله تعالى لا يرضى عنك ولا يرضى عني في تلك الحالة، فينبغي أن تنتقل عنها، إن كانت قولا أو فعلا أو أي تصرف. وهو المعنى الذي يقول الله تعالى فيه: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذن كل مسلم مطالب بأن يرجع إلى الله تعالى وبسرعة دون تردد. الحالة الأخرى التي هي على سبيل الندب لا على سبيل الوجوب أن ينتقل عنها، وهي عندما يتعلق الأمر بالحالة الاجتماعية أو الحالة المادية. يريد الإنسان أن يغير وظيفة بأخرى وتجارة بأخرى وفلاحة بأخرى ومهنة بأخرى من أجل تحسين الأحوال المادية في حياته. فالعلماء أيها الإخوة عندما ذكروا هذه الأحوال كسعد رمضان البوطي رحمه الله وأمثاله، ذكروا فائدة هامة في هذا، وهو أن الإنسان عندما يريد أن يغير مشروعه من أجل تحسين الجانب المادي، لا بد فيه من أن بشرط. ما هو هذا الشرط؟ أن ينتقل فيه ويغير فيه الأمر بربه لا بنفسه، أن تكون النية هي الله سبحانه وتعالى. فلماذا تريد أن تغير هذه المهنة بأخرى أو هذه الوظيفة بأخرى كي يتحسن حالك المادي؟ من أجل أن أساعد الآخرين، من أجل أن أؤدي الصدقات، من أجل أن نعين الآخرين، من أجل أن نشكر الله تعالى أكثر، أن تتحسن حالي مع ربي أكثر، وأقدم شيئا لأمتي نعم، هذه هي النية، هذا طلبها بربه. أما الذي يطلبها بنفسه فقط من أجل مزيد من الأموال ومن البخل والشح والكبر، هذا هو الذي يقول فيه ابن عطاء الله في الحكمة التي ستأتي إن شاء الله في المستقبل. يقول فيها: ما توقف مطلب أنت طالبه بربك، ولا تيسر مطلب أنت طالبه بنفسك. ولو حققت النجاح في ذلك المشروع وأدخلت أنواع من الأموال وكذا إلى آخره في ظاهر الناس، ما جلبت إلا السوء وما جلبت إلا الشقاء لنفسك. فهذا النجاح لتلك المشاريع التي يحققها الإنسان من أجل نفسه فقط، من أجل البخل والشح فقط، هذه تشبه مشاريع، تشبه نجاح قارون وفرعون وهامان. نجحوا في التجارة، ونجحوا في السلطة، ونجحوا فيما كانوا فيه، ولكنهم كان ذلك وبالا عليهم وشقاء عليهم وهلاكا ودمرا لهم، لأنهم لم يقدموا شيئا لأمتهم. فكل المشاريع التي يحققها الناس ويبدل الإنسان مشروع إلى آخر ويظن على أنه قد نجح، فهو لم ينجح في شيء. ينجح إذا كان يقدم شيئا لأمته، إذا كان يقدم مساعدة ييسر الحياة للناس. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. مهما حقق. إذن الحياة تتيسر، والمعيشة تتيسر، والأسرة تتيسر، كل شيء يتيسر بثقافة العطاء. وهنا أتذكر
وقد ذكرت ربما في مناسبة ذلك الرجل الأوروبي هو الذي يتحدث عن نفسه في الإعلام، يعني من كبار الأغنياء، ولكنه هو يشهد على نفسه أنه ما شعر بالسعادة أبدا في حياته. فنصحوه بأن يقوم بمساعدة الآخرين ويحضر هو بنفسه ويرى الفرح والسرور على وجوه من يدخل السرور عليهم. انظروا يا الإخوة لهذه الثقافة. فلما فعل واشترى تلك الكراسي المتحركة للمحتاجين والمستفيدين، فيقول: ما شعرت بسعادة قط في حياتي مثلها. بمعنى أنه عندما أعطى وعندما انتقلت المصلحة والمنفعة من ذاتك، من ذات الإنسان إلى الآخرين، هنا حصل المعنى. قال: ما شعرت بسعادة مثل هذا الذي شعر به. فكان من شدة فرح أحدهم الذي أدخل عليه السرور أخذ برجله وتمسك به، وقالوا له: هل تريد شيئا؟ قال له: أريد أن أنظر إلى وجهك كي لا أنساه، كي أشكرك في السماء. انظروا أيها الإخوة مدى التأثير الذي يدخله العطاء وإدخال السرور على الآخرين، كيف يدعون معك وكيف يرجون لك الخير وكيف يفرحون معك عند فرحك ويحزنون معك إن كنت في حزن إلى آخره. إذن فأن تنتقل من حالة إلى أخرى من أجل تحسين الوضع الاجتماعي والحالة المادية هذا جميل، لكن أن تطلبه بربك لا بنفسك. والحكمة، المعنى الذي تتحدث عنه الحكمة المباركة هذه، تتحدث عن حالة أخرى، وهي أن الإنسان يعني يريد أن ينتقل إلى مهنة أخرى وإلى وظيفة أخرى وإلى مشروع آخر يغير ذلك العمل من أجل الأجر، مزيد من الأجر والثواب. فمن عطاء الله في هذه الحكمة قال لك: ودي اطمئن وارتاح ولا تتعب نفسك، فالله تعالى يعطيك الأجر وأنت في مكانك وأنت في وظيفتك، ما دمت تظن أو تعتقد على أن الأجر والثواب في الأخرى. فمن قال لك ومن قال لنا أن الله تعالى يعطي الأجر في ذلك العمل الذي تريد أنت تذهب إليه وتترك تلك الوظيفة التي أنت فيها وذلك العمل الذي أنت فيه؟ فالله تعالى يعطي الأجر في هذا ويعطي في ذاك، ولا يمكن للمسلم أن يترك تلك العمل الذي حقق فيه ما حقق من نجاح ثم يبحث عن الأجر في غيره. فالأمة الإسلامية محتاجة إلى كل الوظائف، محتاجة إلى النجار وإلى التاجر وإلى الإداري وإلى الفلاح وإلى الأستاذ وإلى المعلم. كل الأعمال التي تقدم شيئا للأمة تيسر حياة الناس، تعلم الأطفال، تعلم الشباب، تنفع الآخرين، تنفع خلق الله. فعندما يستحضر المسلم النية في ذلك، لا، الله تعالى يعطيك الأجر الذي أنت فيه ويعطيك الأجر الذي تنوي أن تصل إليه ولم تتمكن من الوصول إليه. هذا هو معنى إنما الأعمال بالنيات، الأعمال التي أنت فيها واستطعت أن تفعلها، إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. أيضا حتى التي لم تستطع، لم تتاح لك الظروف من أجل الوصول إليها، فالله تعالى يعطيك الأجر ما دامت النية صادقة مع الله سبحانه وتعالى. لأن القاعدة تقول: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. والقاعدة الأخرى تقول أيضا: حيث ما كانت المصلحة فثم شرع الله. فحيث ما كانت المصلحة فثم شرع الله. فلماذا الإنسان يعني يذهب إلى يترك النجاح الذي هو فيه من أجل الأجر؟ من قال لك أن الأجر؟ إذن العلماء ذكروا على أن الذي يحقق نجاحا في عمل ما، في وظيفة ما، ويزعم أنه سيغيرها من أجل الأجر، هذا يتبع نفسه وهواه ولا يتبع إيمانه ولا يتبع ربه. أعطوا العلماء بعض الأمثلة أيها الإخوة للتقريب. يكون الطالب قد نجح في الطب مثلا، فيترك الطب ويذهب للدراسة للشريعة الإسلامية. إذا كنت ستذهب للشريعة الإسلامية من أجل أن تعرف أحكام الله والحلال والحرام وكيف تعبد الله مع الحفاظ على التخصص الذي أنت فيه وهو الطب،
لأنك وجدت الأمور ميسرة ومن يؤدي لك المصارف في ذلك، والجامعة أنت فيها بخير وعلى خير وتحقق. إذا كنت ستجمع بينهما فهنيئا لك. أما أن تترك هذه الوظيفة التي أنت حققت فيها النجاح والتخصص وتذهب إلى الأخرى بدعوى أنك تشارك في الدعوة إلى الله، فهذا اتباع للنفس والهوى، وليس في اتباع إلى الأجر، أن تبحث عن الأجر في شيء أبدا. ومثل ذلك الطالب أيضا حقق النجاح في الهندسة فيترك الهندسة ويذهب إلى الدراسات من أجل كذا، من أجل مشاركته في الدعوة أو شيء من هذا القابل. هذا يتبع نفسه ولا يتبع ربه سبحانه وتعالى، لأن الأمة محتاجة إلى الطب ومحتاجة إلى الهندسة كما هي محتاجة للشريعة الإسلامية، كل في تخصصه. ومثل ذلك أيها الإخوة، ذلك الأستاذ أيضا، ربما ذكرت مثلا هذا وهو مثلا معبر. كثير من الأساتذة في وقت الدراسة سواء في الجامعات أو في المدارس إن حصل ذلك، في رمضان أو في موسم ما في السنة يترك الطلبة ويذهب إلى دولة أخرى خارج بلده بدعوى الدعوة إلى الله وأخذ الأجر والثواب. عن أي أجر تتحدث يا أخي الكريم؟ عن أي دعوة تتحدث؟ أنت تشبه ذلك الذي ترك الفريضة واشتغل بالنافلة، والنبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي الذي يقول الله تعالى فيه: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. فأنت ستحاسب على الفريضة التي هو تلكم الطلبة الذين هم في عنقك وعلى مسؤوليتك، يتركهم بدون إتمام دروسهم أو يعطيهم ذلك المطبوع الذي يسمى بالمطبوع أو كذا، ويتركهم في حيصة بيص كما يقال. هذا أيها الإخوة ليس من الأجر في شيء، هذا يتبع الإنسان نفسه ويتبع هواه. الدعوة والأجر والثواب في المسؤولية وفي المهمة التي في عاتقك أمام ربك وأمام وطنك. ومثل ذلك أيضا أيها الإخوة الأكارم، فابن عطاء الله يقول رحمه الله، يقول لك: لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، يعني بغية الأجر طبعا. فلو أرادك لاستعملك من دون إخراج منك. لو أراد الله تعالى لك ذلك العمل وذلك الوظيفة الأخرى بدعوى أنك تدعي الأجر، فالله تعالى ليسر الله لك ذلك. فما دام الله تعالى يسر لك الأمر وكلفك بهذه المسؤولية، والأمة محتاجة إلى ذلك العمل الذي تقدمه أنت، فأنت في فريضة وأنت في مسؤولية وفي أمانة. لا يمكن أن تفسر بغير هذا. تلكم المرأة أيضا، هذا مثال لهذه الحكمة المباركة. المرأة هي مصدر سعادة لزوجها وأولادها وأسرتها ومجتمعها، فتدخلها الوسوسة فترى مثلا امرأة أخرى. هذه من الأمثلة التي ذكرها العلماء أيضا، وهي مثال معبر فعلا. فترى صديقة لها أو رفيقة لها في جمعية مثلا. نحن لا نبخس عمل الجمعيات، إن كانت ستجمع بين عمل الأسرة وعمل هذه الجمعيات وعمل هذا الأعمال الاجتماعية فهنيئا لها. أما أن تخرج إلى هذه الأعمال الاجتماعية والجمعيات وكذا على حساب استقرار الأسرة واستقرار زوجتها وأولادها ومجتمعها، فهذا ليس من الأجر في شيء. هي تبحث، تقول لك: أنا سأذهب مع الجمعية الفلانية من أجل الزيادة في الأجر. فهي ظنت بوسوسة النفس على أن عملها في أسرتها ونجاح وتحقيق السعادة لأبنائها ولزوجها في بيتها ليس فيها الأجر. من قال لك هذا؟ فأنت مثل الذي يجتهد في النوافل أيضا ويترك الفرائض. بعض الناس يجتهد في النوافل ولا يجتهد في الفرائض، وهذا خطأ يرتكبه الإنسان. الفريضة هي أن تكوني مصدر سعادة لأبنائك، لزوجتك، لأولادك، وعندها ستحقق كل ما تريده في المجتمع. لأنه كل امرأة لو حققت السعادة في بيتها مع زوجها مع أولادها
بالدرجة الأولى، ثم بعد ذلك أن بقي لها في الوقت وبقي لها في الجهد، وأرادت أن تساعد في الجمعيات وكذا آخره فلها ذلك، لكن بعد أن تحقق هذه الفريضة التي هي مسؤولة أمام ربها سبحانه وتعالى. أما أن تترك الأسرة وتذهب إلى غيرها بدعوى أنها تبحث عن الأجر، فليس من الأجر في شيء. لا تطلب منه أن يخرجك من حالة ليستعملك فيما سواها، فلو أرادك لاستعملك من دون إخراج منك يعني. إذا كل منا ينبغي أن يقوم بمهمته حيث أقامك الله، أن نعبد الله تعالى حيث أقامنا الله. كل واحد أقامه الله تعالى في عمل ما يقدم شيئا ما لأمته، فحسن النية والقصد في ذلك العمل وقم به على أحسن ما يرام، وعندها سيعطيك الله تعالى أجر كل الوظائف وكل الأعمال. أكتفي بهذا القدر، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.